اهلا وسهلا ومرحبا بكم اخوتي الطلبه. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نخدموا ليكزارسيس 2. دونك هذا ليكزارسيس عندنا ان كومبتور بيني اسانكرون موديلو 10. دونك غادي نطراسيو لي تيرمين اي لو تيب دو سيت كومبتور. دونك على بركه الله نمشيو نشوفوا ديريكتومون لي كوريكسيون et après expliquer les corrections. Donc les buts de cet exercice qu'on voit un compteur asynchrone incomplète. Compteur asynchrone modulo n inférieur à 2 à la puissance n ou supérieur à 2 à la puissance n. كيفاش هاد القضية؟ يعني عندنا compteur modulo 10 il est supérieur à 2 à la puissance 3 et inférieur à 2 à la puissance 4. هادشي باش كنعرفوه incomplète. Donc par exemple عندنا في cet exercice عندنا compteur modulo 10 asynchrone. Donc هاد الكومبتور غيعفيشي لنا من 0 jusqu'à 9. دونك عندنا 4 باسكول جي كا. دونك باش نافيشيو من 0 ل 9 كناجوتيو اما ان اند اللي كان ليطا اللي اكتيف ا 0 يعني الباسكول ديالنا، وكنديرو لي زونطري ديالنا كنكتبو هاديك 10 اون بينير كنشوفوا اللي عندنا اكتيفي هاد البينير يعني باغ 1 اي هنايا يعني كي 1 كي 3 اللي اكتيفي اون 10 كنديرو في لي زونطري ديالنا، ولي سورتي ديال لي اند يعني ان اند هنا لي سورتي ديالو كنديوه لو كلور. هو هذا هادي بروميير كا اللي كان اللي اكتيفي ا 1 دونك كنديرو اند عادي نورمال، كنديرو لي زونطري ديالنا يعني كي 1 كي 3 كنديو لي سورتي ديال لي اند لي كلور. يعني هذا هو اللي كنخدمو به يعني اند ماشي ان اند في ديجيتال وورك. دونك ان شاء الله غادي نشوفوه في تي بي هنا من فيديو. دونك هادشي اللي كاين يعني هادشي اللي اكسبليكاسيون ديجا قلناها، ما عندناش نعاودو باش نطول في الفيديو. دونك الكومبتور incomplète c'est la même d'un compteur complète، يعني كنديرو لي كلوك 0 كيساوي هاش، كلوك 1 كيساوي كي 0، كلوك 2 يساوي كي 1، كلوك 3 كيساوي كي 2. يعني ديجا خدمنا في ليكزارسيس 1 يعني كومبتور كومبليت يعني لا ميم مانيير. دونك ابخي غادي نحطو لي باسكول ديالنا وكن كونطاكي لي فيل ديالنا، يعني في سي هو 1 والهاش هو كلوك. كنبقاو ناكتي نديرو لي زونطري ديالنا باغ اكزومبل. دونك كي 0 هي هادي، دونك كلوك 1 كنديو لكي 0 دونك ها هي يعني جي 1 و جي 2 كامل كيمشيو الان يعني بحال في سي. دونك لا ميم شوز كي لي باسكول سويفون. نمشيو دابا نشوفو يعني لي طا لي تري امبورطون في هاد ليكزارسيس هما كيفاش نديرو يعني لي اند او سيركوي. دونك كيما قلت لكم كنديرو اند ديالنا لي زونطري ديالو يعني اللي اكتيفي يعني كنكتبو مثلا الموديلو ديالنا هي 10 كنكتبو 10 اون بينير، كنشوفو لي اكتيفي في هاد لي بيت يعني كي 0 كي 1 يعني كي 1 كي 3. دونك هما اللي عندنا 10 اون بينير يعني هانت. دونك ديجا قلنا هادشي يعني كي 1 كي 3 كنوصفوه لهذا وكنديرو لي سورتي ديال هاد لي اند كنديوه الكلور. دونك كنديو الكلور لي باسكول ديالنا كاملين كنديو الكلور اي ابخي يعني لا ميم شوز يعني هاد الخدمه كامله يعني هاي اكسبليكاسيون. Et les termines c'est la même chose que le compteur complet mais il y a une petite différence كاينه في كي 3 كيكون عندنا حد لو روتار هو الطون. داكوغ دونك هنا في خو ديسوندون كيشانجي ليطا من 1 ل 0. دونك ها هي كي 0 الي اكتيفي دونك عاوتاني ديزاكتيفي اكتيفي ديزاكتيفي اكسيتيرا. دونك c'est la même chose que 1 et que 2 mais que 3 il est petit différent. donc هنايا كتشونجي
بروديسيون دو ديال كي 3 ابخي، يعني هذه في الكا ديال 8 كتشعلنا الكي 3 يعني كتاكتيفي ابخي كتبقى ماكتيفيا جوسكا 9 ابخي كتولي لنا الزيرو. هي ولات لنا الزيرو حيت عندنا 9 كيولي لنا الزيرو، يعني سا كي 3 ديزاكتيفي. دونك هي ديزاكتيفات. دونك هنايا حد لو غوطار كيكون حد لو غوطار ديال الطون، يعني على حساب لي اند كيوقع لنا لي غوطار هنا كيبداو لي اند يخدموا داكور، يعني لي اند كيبقى يخدم كيدير الخدمه ديالو، يعني كيكون لنا واحد لو غوطار هو الطون. دونك هادشي اللي كاين. نمشيو نشوفو ديريكتومون ان شاء الله لو تي بي كيفاش نافيشيوه. ديجيتال وورك الجيسيال ديالنا ديجيتال وورك هو هذا. دونك غادي نحطو لي باسكي ديالنا هما الاولى. دونك عندنا 4 باسكي. ابري يعني غنحطو لي يعني الادوات كاملين اللي نحتاجوه، يعني الفي تي سي يعني الان وهذا، ونحطو الكلوك ديالنا هو هذا، هو الهاش عندنا تما في ليكزارسيس. اي ابري نحطو لي سورتي ديالنا هما كي 0 يعني كي 0 كي 1 كي 3. دونك هذا كي 3 كي 2 كي 1 كي 0. اي ابري شنو غادي نحتاجو واحد لي اند. دونك هذا هو الاند ديالنا، ندير واحد الغوطاسيون. دونك باش نسهلو الافيشاج ديالنا. اي ابري غادي نمشيو للبارطون سونتر، نحتاجو واحد دي سي في 7 سيغمون. دونك دي سي في 7 سيغمون هو هذا، نجي نحطو هنايا. اي ابري غادي نحتاجو واحد لافيشور هو هذا. اي ابري قلنا غير نلصقو لي فيل ديالنا مع لي. دونك عندنا الكلوك كيمشي لنا الكلوك 0 يعني هاش، جيكا كيمشيو كاملين للفي سي سي. دونك غادي نلصقو لي جيكا ديالنا. في كاملين غادي يمشيو لنا. دونك غادي نبين لكم ان شاء الله باش نوضح مزيان. غادي ديجا خدمت معاكم هذيك كونتور موديلو 16، يعني نبين لكم كيفاش شنو هو الفرق بيناتهم وهاد لي ان با ما كاينش شي فرق كامل. كتجيتي هاد لي ان كيولي لك كيافيشي لك غير يعني الكانتا اللي باغي نتايا. دونك حنا نخدمو ان شاء الله في هاد ليكزارسيس نخدمو موديلو سي موديلو 10، وعندي حد الان ديجا موديلو 16. غادي نخدم معاكم مثلا شي موديلو 11 مثلا 11 نخدمها معاكم ان شاء الله يا ربي، باش نخدمو الماتين دوكا في لا ميم فيديو ان شاء الله، باش تزيدو يعني تفهموا مزيان. مثلا يعني ما يعني باردون. اوكي دونك هادشي الوقت، يعني هاد لي فيه خطر. دونك هذا هي تري امبورطون. يعني الان كنكتبوا 10 دابا موديلو 10 كنكتبوا 10 اون بينير، كنشوفوا لي بيت اللي فيهم 1 كنلصقوهم في لي زونطري ديال لي ان. دونك 10 عندنا هي 0 1 0 1. دونك ها 0 1
0 1 هكا، يعني كنقلبو يعني كي 0. دونك ها هي نمشيو للصقاب كي 0 هي هادي. دونك هادي عاوتاني كي 3. دونك هانيا كي 1. ابخي غادي نلصقوه لي كلور ديالنا. ابخي نلصقو باش نافيشيو هادو الافيشور، يعني هادي ديجا خدمناها. اوكي باش نتعطلو بزاف كنتمنى نخدم منكونش غلط فشي حاجه. ان شاء الله ما واخا يعني اللي كنتي فاهم حتى اللي نسيتي شي حاجه انا في التي بي ولا تفهم اللي كنتي فاهم تعرف كيفاش تعرف المشكل فين كاين. شي غير ما يخرجلكش لا فيشور هي هذيك صافي تحبس، يعني تقدر تنسى شي حاجه كلشي راه. دونك على بركه الله 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 صافي. هو خدم دابا موديلو 10. دونك شني ممكن نزيدكم عاوتاني كيفاش نديرو لو تيرمي ديالنا ديجا خدمناه معاكم. دونك تجي لهنا دير اد لوجيك وتجي لهنا كلو تاهي تجي لا اد تو لوجيك، تمشي هنا التول ديري لوجيك استورار. دونك ها هو خدام. دونك ها هو كي 0 يعني اصبر اطون نعاودو من الاول حيت انا راه بدا من مبداش من 0. دونك ها هو 0 ها هي كي 0 كي 3 مازال 0 0 جوسكا ها هي. دونك ها هي ولات هي وصلت للنف للتيزاتيفات للزيرو. داكوغ هادشي اللي كاين، نتمنى والله يكون عجبكم. دونك غنبين لكم الكا ديال مثلا ها هو عندنا حل ديجا خدمت هنايا حل موديلو. دونك نديرو غوبلاصي هنايا ندير خدمت هذا. اوكي نديرو اوبن موديلو سيز. دونك هذا هو موديلو سيز ها 0 3 4 جوسكا. دونك ها سيز نشوفو اجيتي واحد لي اند هانتا هو موديلو سيز وصلنا حتى ل 5. دونك اجيتي واحد الاند مثلا دابا نديرو موديلو 11. شحال هي 11 ان بينير 11 يعني هي 1 1 0 1. دونك نمشيو نلصقو نديرو واحد لي ان ديالنا ستوبيو باش ما يوقعلناش شي سيركوي. دونك نديرو واحد الان ديالنا عنده 3 زونطري. داكوغ 3 زونطري. ابخي غادي نلصقو لي فيل، يعني قلنا لك 1 هي عندها 11 عندها 1 باردون نفس الخدمة يعني. كتكتب مثلا داك الموديل ديالك كتكتبو من بينار كتمشي تسقو في الكليبيت اللي عندك. ابخي يعني عندي بزاف لي فيل هنايا كنخاف نلصق شي فيل مع شي فيل واحد اخر ما يخرجليش يسيركو لوجيك هو هذا. دونك هادي يلا ان شاء الله غادي افيشي لنا دابا افيشي لنا من 0 ل 11 ل 11. داكوغ يلا على بركة الله.
2 3 4 5 6 7 8 9. وي سي بيان سي بيان سي بيان. موديلو يعني من افيشينا هنا من 0 ل 10، يعني موديلو 11. داكوغ هانت. دونك وصلنا ل 10 ويولي يحبس، يولي لنا الزيرو. داكوغ. دونك هادشي اللي كاين، يعني لا ميمانيا كتزيد هاد لان كتقد تشوف لي بيت، يعني الموديلو ديالك كتكتبو اون بينير، كدير لي زونطري فهاد الاند يعني لي اكتيفي، وابخي كتلصق لي سورتي ديال لي اند في لي كلون. دونك نتمنى من الله يكون هاد لي يعني فهمتوا معايا كلشي ان شاء الله في هذا الفيديو، يعني فهمتوا يعني لي كالي كاملين اللي يمكن لك تحسب اي دابا اي كا طاح لك خصك تعرفوا، يعني موديلو 11 12 اللي يعجبك ما كاينش مشكل. دونك ما تنساوش تدعمونا، تبارطاجيو معنا وتلصقوا لنا هذيك لي لايك، يعني تري امبورطون باش كنعرف بان يعني شويه كيستافدوا مني الطلبه. والله يعاونكم اخوتي.